أهلا وسهلا فيكم لنعلق على مباراة يوم الاثنين، تأخرنا فيه شوي معلش اعذرونا. بنبلش افتتاحية مباركة من ايد فادي، ومرة ثانية فادي عم يعطيني assist، on fire اليوم فادي. بنبلش مزبوط، طابة من همام لعبد الرزاق تحت السلة، easy basket، assist من همام لأحمد عم يطلع من الجهة الثانية. كمان مرة هن عم بيلعبوا fast break، منتصر assist لعبد الرزاق. هون نحن كنا واقفين، اخذوا علينا، غدرونا بسلة، رجعنا نظمنا حالنا ورجعنا بلشنا من جديد. هون نزلنا مع تنظيم. عبد الرحمن نايم عاطه لبشر يسجل من الايد اليسار، ما عم بدافع، رفع ايده، عرف انه هو الحق عليه، بس بيعوضها بالهجوم عبد الرحمن، برافو عليك. طابة جديدة مع العقاب على مرتين، بياخد foul in على عبد الرحمن. الطابة اللي بعدها فادي، يا حرام كان فاتت، بس عبد الرحمن الوحش بيلمها وبيحطها، هذا اللي انا مآمن فيه. ثلاثية لأبو عبده منتصر. هون انا عصبت من فادي، كسرت له اصبعته، لعبت له باصة قوية على اصبعته وعم طقت. إيه سمندر، شو رأيك بال game so far؟ خيي ما في مستويات. شو حاسس؟ كيف حاسس يعني اليوم؟ والله ما بعرف، تم نربح تم نربح، نحن بنربحهم game مشان ما يطلع من ال mood تبع اللعب. وشو حابب خف علينا يا دورانت، يا high level انت. على فكرة انا ما كنت ربحان ولا game لهلا. برافو يا بشر، وهي المباريات ربحها كلها همام مشان الشفافية بتعرفوا. انا هون كمان اخذت سلة من تحت السلة. همام عم بيبدل dribble، ايه عم بيبدل dribble من اليمين لليسار بيفوت. هون شوفوا لي هالباص مع احلى من فراس، يا عيني عليك يا فراس. فراس شو هاد؟ شو هالباص هاد؟ رجع اعطاه اياها، اقسم بالله اعطاه اياها، قال له خذ سجل. Easy basket، ما بقى حدا يرجع عنا، خلص نحن هون استسلمنا. اجت الطابة لعندي، فتت اعطيته اياها مؤشر على عبد الرحمن، قلت له خذ خذ وفوت. الطابة اجت لعند ربيع، عطاها للعقاب، العقاب يا وحش، عمل له fake لعبد الرحمن وطلع. ايفرسون، فراس ايفرسون dribble يمين يسار، اخر شيء اخذ شوطه على المتوسطة وبيفوت، برافو عليك. هون عندك nice assist من ربيع لعبد الرزاق. الطابة اللي بعدها الفادي، الفادي بس ما فاتت، بس فراس يا وحش يا rebound انت، برافو عليك. الفادي لحاله قرر يفوت ويعطيني اياها على مسافتي وانا بفوت، برافو assist، برافو يا فادي. هون عبد الرحمن مسك، sorry احمد مسك الطابة كالعادة من اول ملعب لاخره وبيفوت سلة، برافو عليك يا احمد. طابة مع منتصر، عمل nice move وفات على السلة وفاتت معه، برافو عليك. شوفوا لي شوفوا لي هالبشر، لك اخ يا بشر، ايش هاد؟ ايش هالحركة؟ لا لا عدلي اياها عدلي اياها، يا لطيف يا لطيف. برافو يا بشر برافو. هون انا شفت بشر كتير اخذ معنويات، قلت له تعال قال لك اشلي شلي عليك وانت عم بتدافع علي. العقاب على 3 مرات تحت السلة عم بيفوت. هون انا عامل dribble عم بصفن، شفت في غفلة من الدفاع عبد الرحمن فايت وما حدا منتبه عليه، اعطيته اياها وعلى غير العادة فوتها. المنتصر يا منتصر، برافو عليك، عم بيفوت drive بيفوت. هون انا فتت اخذت دورت على مسافتي وشطت من ال high post. البشر عندي لك يا بشر، هي شلون بتفوتها؟ لك علمني شلون بتفوتها يا زلمة، دائما مساويها. هون انا سويت steal ما له اي قيمة، رجعوا اخذوه وفاتوا علينا وفات عبد الرزاق فوتها. طابة معي من جهة اليسار، مين؟ لل shooter فادي، ال shooter فادي، ال shooter. بس عبد الرزاق على حظنا صار شويط. برافو عبد الرزاق برافو، رد لنا اياها بسرعة. الطابة هون بسرعة لما احمد اعطاها للعقاب. عم بيفوت. بترجع الطابة مع العقاب مرة تانية، عم يفتل. انتبهوا دائما بطلع هو من جهة اليسار، احفظوه احفظوه للعقاب من اليسار، إذا حدا ناطره باليسار يعطيه. هون أنا شفت في غفلة من الجميع، شفت الفادي فاضي على 3 points، قلت له خذ يا فادي. مرة تانية كانوا مركزين علي وعافوه لل shooter، نسيوا إنه هذا بيشوط وبيحط، نسيوا. قام رجع هو ذكرهم. هون هي الهجمة كانت آخر سلة للأسف، يعني شوفوا اللي صار. هاي أول مرة فاول. أنا رح أحاول مشي الوقت بسرعة مشان تشوفوا الخلاصة. يعني مرة تانية كمان فات، لميناها وفرحنا، طلبوا فاول. طابة ضلت معهم. مرة ثالثة عم بيفوت عبد الرزاق، عم بيطلب فاول. هلا هي فاول مزبوطة للأمانة، لسه الطابة معهم. مرة رابعة عم بيفوتوا ويطلبوا فاول. هلا لحد هالهون كلهم تمام. هي هي الشعرة اللي قسمت ظهر البعير. شوفوا لي هي الطابة من بشر، أنا عندي شك إنه ما حدا لمسه، حتى لو حط إيده ما تتصفر فاول، يعني هي نكشة. 5 مرات طلبوا فاولات ولسه الطابة معهم. 4 لك حرام يا زلمة، هي آخر وحدة والله حرام شباب والله كثير. ايه أبو سائر وهمام علقوا مع بعض. ايه حلوة هي، حبيتها. والله حرام حرام. لازم على طول نلعبهم ضد بعض. يلا عبد الرحمن، يلا. مهم رجعوا فاتوا. برافو ربيع، برافو ربيع. بس للأسف ما حدا لما رجعوا وأخذوا 5 فاول ورا بعض و rebound. دافع عبد الرحمن. وكل هاد وآخر الشيء و rebound مرة ثانية، آخر شيء على الفاضي. شوفوا إذا الله بدكم تغشوا، الله ما بوفقكم، ما بخليكم تسجلوا. حاج تغشوا. المهم آخر شيء اجت لعند همام بطريقة ما، سبحان الله كيف تجي لعنده وبيحطها وبيربحوا ال game. برافو برافو برافو. ال game اللي بعدها كيف stop يعني قصدك؟ بتبلش مع عبد الرزاق ثلاثية. برافو عليك عبد الرزاق، برافو. بس مين بيرد عليه؟ الفادي. يا فادي، ال shooter تبعنا بيرد عليه بسرعة. بس صار في عنا shooter تاني نحن غير الفادي. أبو سائر يضرب من جديد. أنا قلت له بدي 2 بهال game، قام قال لي لا 2 ما خرج إلا 4 أعطيك. همام دائما من جهة اليسار عم بيفوت. برافو همام، شباب احفظوه احفظوه. شوفوا كم هذا من اليسار. البشر يا بشر عم بيفوت بياخذ فاول ان. 7-6. هون باص طويل من منتصر لهمام، nice assist لعبد الرزاق. نحن هون خلص ما تركضوا هيك ما ينفع. قديش صارت؟ ما بحد يركض طاول عنا. طابة مع منتصر عم بيعطيها assist لبشر وبشر عم بيفوت. برافو. هون انا نكشتها assist لعبد الرحمن وعلى غير العادة فوتها. مرة ثانية assist من بشر لعبد الرزاق. برافو عبد الرزاق. هون طابة مع فراس، قال له لأبو سائر خد، أبو سائر قال له هات، لك عطيني أنا هدول بحبهم، عطيني. ال shooter أبو سائر والله. assist من منتصر لعبد الرزاق، فات أبو سائر على السلة شاط. بس في عندك اللي مآمن فيه أنا عبد الرحمن. برافو عبد الرحمن. ابو سائر من الزاوية الميتة، ما هو عم بمشي مانو ثابت. برافو عليك يا ابو سائر، هي صعبة على فكرة، ما هي سهلة، هو كان ماشي مانو واقف. مرة ثانية احمد على السلة عم بفوت وبيسجل، برافو عليك. العقاب هون خرطة walking للسما وقال لي ما فيها شيء، مع انه الكل قالوا له walking. شوفوه على ال replay. ابو سائر والله walking هي. طلع كم هلا هون طلع معك 1 2 3، علقت علقت. حاولت اتجاه الكرة من اليسار اليمين لعند ابو سائر اللي on fire اليوم. ابو سائر وحش يا كبير، وحش. مرة ثانية عند عبد الرزاق عطايا، شوفوا لي هاد سلم سلم، ها سلم ثلاثية. يعني وقت فريق الخصم بده يشلي هيك شليات، لا خلص خليه يربحوا، وطلع مبسوط، ما طبيعي يعني. ثلاثية سلم، اخر شي فوتوا سلة الفوز وربحوا. برافو الشباب، يعطيكم العافية جميعا. السلام عليكم.